طب هل أثناء الصلاة لو حست المرأة وهي حامل بالتعب وجلست وكملت الصلاة وهي جالسة في شيء؟ إذا كان يشق عليها القيام اي نعم فلتصلي جالسة. يعني هي بتبدأ ما في مشقة، لكن ممكن نعم. في وسط الصلاة بتحس بتعب أو إرهاق. ها؟ يعني في وسط الصلاة. إيش؟ في وسط الصلاة أثناء الصلاة يعني إيه بتشعر بتعب فتكمل الصلاة وهي جالسة، يعني لا بأس لا بأس. ما فيهوش متى مشاكل كانت إن شاء لا الله. تطيق القيام اي من نعم أول الصلاة أو في أثناء الصلاة نعم فلتصلي جالسة نعم ولا حرج عليها. نعم. جزاكم الله خير. جزاكم الله خيرا. شكرا لكم يا فضيلة الشيخ، وبارك الله فيكم وفي علمكم ونفع بكم الإسلام والمسلمين. آمين. بارك الله فيكم. وفيكم يا شيخ.